مرحبا بكم في قناة معاني الأسماء. اليوم سوف نتعرف معا على أحد الأسماء الجميلة التي يحبها الكثير من الناس لرقتها وجمال معانيها. ابقوا معنا لتتعرفوا على معنى وصفات هذا الاسم. معنى اسم وسن. وسن اسم علم مؤنث من أصل عربي، وقد جاء على صيغة المصدر من الفعل وسن يوسن وسنا وسنة ووسنة، فهو وسن ووسنان وميسان، وهي وسنة ووسنة وميسان. يقال وسن الشخص أي أخذه النعاس، والوسن هو أول النوم أو ثقله على المرء. ومن النساء الفاتلة الطرف، الكسلى من النعمة، النائمة التي ليست بمستغرقة في نومها، الهادئة ذات الرزانة. والوسن أيضا هي الحاجة، يقال أشبع وسنه أي حاجته. صفات حاملة هذا الاسم: إنسانة ودودة، وكل من يراها يحبها ويستأنس حديثها. سخية النفس وذات نخوة عند الحاجة، تحب الراحة وتميل لها بعيدا عن الأعمال الشاقة والمتعبة. فنانة أو شاعرة رومانسية، وتحب القراءة والاطلاع. لا تحب العنف ولا ترغب المواجهة، وتحرص على الابتعاد عنها. مزاجها متقلب حتى يظن البعض أن إرضاءها مستحيل. هل تجد أن هذه الصفات تتوافق مع من يحمل اسم وسن؟ ما هو الاسم الذي ترغب أن نكتب عنه في المرة القادمة؟ شاركنا بتعليقك. لا تنسى الاشتراك معنا في القناة ليصلك كل جديد، وشكرا على المتابعة.